البصمة. سوي له اكل. فهمني، على حسابك ولا على حسابه؟ جوعان. على حسابه؟ على حساب خاله خالد، هو المطعم مال خاله خالد. هو شريك. خالد مفتح مشروع وما يقبل يقول لاحد. داخل شريك ويا مطعم بيت جدي، بس ما مسمي المطعم باسمه. ليش؟ حتى لا احد يجي ياكل ببلاش. ما ادري شنو، انه باخذ حمودات من يمي يشتغل هنا. والله يشتغل، ما يقول المطعم مالتي صار اروح اكل ببلاش، مثل ما ياكل ببلاش يمي. الحمد لله ما اجى ولا واحد من جماعتي هنا بعد. طيب ليش يا زلمة؟ ها؟ ليش؟ معود بس يجون هنا ياكلون ببلاش، يشربون ببلاش، يعرفون يعني هنا. انا احسن ما اريد احد يعرف اخويا، ما اريد احد. يلا منيح ما اجوا. هذا خوش دجاج والله اليوم. لك احمد ابراهيم. يا احمد ابراهيم. احمد ابراهيم. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف شالك؟ شلونك؟ اخبارك؟ امورك؟ حمودات وين؟ حمودات ما موجود. مشتاق لك حبيبي، مشتاق لك يا روحي. اخبارك؟ مشتاق لك حبيبي. جوعان؟ ها؟ جوعان. بروح انا اطلع. الحين مطعم انت وخالو، ما تريد تقولوا لي حتى لا اكل ببلاش؟ مطعم مال ولد. لا حبيبي، فاتحين مطعم ما تقول لاحد حتى لا احد ياكل ببلاش. بدي اروح انا. يلا. اطلع البيت. جوعان. ها؟ جوعان. اطلع البيت. ما خلص جوعان. دوامه. جوعان جوعان. ايه سوي له. جوعان. عدو بالصاله هو. جوعان. سوي له اكل. فهمني، على حسابك ولا على حسابه؟ جوعان. على حسابه؟ على حساب خاله خالد، هو المطعم مال خاله خالد. هو شريك ابوك، شو لنا؟ جوعان. ابوك شريكنا معه. تفضل عيني. جوعان. عوفني عوفني يا اخي، عوفني، ما جوعان انا، ما جوعان. لا تنهزم، مو عنود ما جوعان. لا حول الله. انا ما حد يعرفني، انا ساوي فلوس مني يقعد. والله ما تشوف شيري. اجى على بالك تاكل. كيفكم حبيبي؟ اي إجا على شيء. بالك. اي شيء، اي شيء. شنو على بالك تاكل؟ انا احكي معاك. اي شيء حبيبي، اشعدكم كيفكم؟ شو هذا؟ شو هذا؟ من ايش اسمه؟ يلا طعمي قوزي اليوم. لا ما اريد طعمي قوزي. اوزي. اريد دجاج على الفحم، دجاج مالهم. جي فحم ولا جيج. مدخن؟ لا ما يا هلا طيب. فحم وفي مدخن، هيك دخن. يا هلا طيب، بس اهم شيء دبس رمان. احلى مساء. فدوى شيف، شكرا شكرا شكرا. تعال اقعد اكل معاه. شكرا شكرا. ايش طلعت هاي؟ قاعد اكل مع هذا. انا مو شفت الدجاج، ما شفت. لا شفت الدجاج ولا شفت الهاي. والله انا طعم بيت جدي، والله العظيم معاك. لا بيت جدي ولا بيت جدك. يلا بسم الله. احمد، هاي الشركة انا ما احبها. ها؟ تمام، الشركة انا ما احبها. تاكل اطلب حبيبي، هو المطعم مطعمكم، عاد على شنو هالبخل؟ يعني.